هلو بنات صبايا. طبعا اليوم حضرت غدا مرقة اليابسة، يعني مرقة فاصولية. هنا ستوتها بهذا الشكل. طبعا امي واختي طالعين باجتماع. هاي مرقة الفاصولية، هذا تشريب دجاج، هسه راح اقلي. اكيد ما ننسى الحشو بهذا الشكل. تمام. وهنا عندنا الدم ذهن الحر، يا حر انتم. هسه راح اقلي الدجاج واكمل وارجع لكم. تمام. اكيد اني ذبيت الاسود. سلام الله عليك يا ابو عبد الله. يا رب ايش قد احب الفاصوليا، اموت عليها. تمام. انا احبها بدون لحم، يعني كلش طيبه. يلا بيب بيب. هسه راح اتريق عصير وبسكوت. تمام. بس انا ريوقي بالوحده، لانه نقعد الصبح ما اشتهي اكل والله. عصير مشمش والله منعش وبارد طيب على قلبكم. يعني عندي صديقتي ام عمر، اموت عليها، هي روحي من الدنيا والله العظيم، والله اموت عليها والقرآن. حبيبتي ام عمور الوردة. يلا في يوم اعزمك حبيبتي. طبعا السبت الطفل هنا كمل المبردة.